مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير. اليوم راح اسوي لكم اطيب مشبك بطريقة كلش سهلة وبسيطة واتمنى تعجبكم. اول بداية راح استخدم كوبين من السميد، وراح استخدم ملعقة كبيرة من الخميرة وملعقة كبيرة من الفانيلا واخلطها، وبعدين اضيف ملعقتين كبيرة من اللبن. هسه بعد ما ضفت ملعقة خميرة وملعقة فانيلا وملعقتين كبيرة من اللبن مثل ما شفتوا، هسه ضفت هنا كوب وربع من الحليب درجة الحرارة الغرفة، وراح اتركها مدة نص ساعة العجينة وارجع لكم واشوف لكم الطريقة خطوة بخطوة. وهسه بعد ما خلصت المدة النص ساعة وبس تخلص اشوف لكم شكلها النهائي. وصلنا لنهاية الفيديو حبايب قلبي، مثل ما شفتوا طريقتها كلش سهلة وبسيطة. وإذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسونا ب like والاشتراك وتفعيل الجرس، وشاركوا رابط قناتنا مع أصدقائكم وأقربائكم، وإن شاء الله نوصل العدد الأكبر. وأحبكم كلش هواي، وألف عافية، bye.